يلا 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 يا فرزت افندي، يا فرزت افندي، قلنا لك لا في سلاح لا بالبيت ولا بكل الحارة، ليه ما عم تصدق؟ نحن لازم نفتش البيت ونتأكد انه ما فيه سلاح، وكمان نحقق بالشيء اللي صار مع شهيرة خانم. إيه لا يا سيدي، لا كثير تشد على حالك، ما راح يتفتش البيت لأنه ما في سلاح. أنا قلت البيت لازم يتفتش، يعني لازم يتفتش. بيت ما في رجال وكله حريم، وما في إلا أغراض الحريم، شو بدك تفتش فيه؟ ومن وين راح يجي سلاح يا أفندي؟ ولو كان يا شيخ، البيت لازم يتفتش. يا فرزت أفندي، ولا كلمة صياح. صياح، خليهم يفتشوا البيت. عناصر. حاضر سيدي. تفتيش. سيدي ما في شيء بالغرف. تابع تفتيش. نفذ الأوامر. لك الله لا يوفقهم يا رب، الله لا يوفقهم بجاه الحبيب المصطفى. بعد كل شي صار فينا لسه ما شبعوا، ولك ليش لسه عم يشتغلوا فينا؟ ليش؟ يخرب بيت قلبهم. لك وصلت فيهم ليبعتوا الدرك يفتش بيتنا، مو خايفين الله فينا ونحن حريم لوحدنا. الله لا يوفقهم، الله لا يوفقهم يا ربي، تعمي عنا يا ربي، تعمي عنا. الله يعمي قلوبهم وبصرهم يا رب. كمان ما في شي سيدي. بتمنى ما يكون عندك سلاح، لأنه أنت متهمة. أنا ما عندي سلاح يا أفندي. ماشي ماشي، تحركوا. يلا بدك شي يا خانم؟ سلامتك شيخنا. السلام عليكم. الحمد لله يا أم عزو، كل يوم عم بتحسن أكثر من اليوم يلي قبله، وعم بعمل للجرح كمادات مي وملح وبابونج. ألف الحمد لله، الله يشفيكي ويعافيكي يا حق. الله يخلي لنا إياكي. الله يقويكي شهيرة خانم. الله يسلمك. تفضلي أم عزو. شو هدول؟ هدول المصاري حق البواكية كلها، حصة المرحومة كاملة 20 ذهبة، والباقي عطيهم لرجال الحارة يشتروا فيهم سلاح. الله يعوض عليكي يا شهيرة خانم، بس والله شي كتير. ما في شي بيغلى على هالبلد. يشهد الله إنه ما هان علي يصير فيكي هيك يا شهيرة خانم. فيكي الخير يا عزمية خانم. يعني بنفهم منك ست عزمية مو جاية تشمتي فينا؟ الله يسامحك يا ست مطيعة، عم بحلف بالله ما عم تصدقيني؟ والله ياما ناس حلفوا لنا وطلعوا كذابين. إيه بس أنا ما بكذب، ما بكذب يا ست مطيعة. يلي ما بيكذب علينا يا ست عزمية بيقلنا شلون طلع مظهر من الحبس. يي طلع موقتي، موقتي يا خانم، هو لساته على ذمة التحقيق، يعني بيوم والتاني ممكن يرجعوه على الحبس من أول وجديد. يعني ما طلع براءة مثل ما سمعنا؟ لا يو، شو براءة؟ البراءة لا يا ست مطيعة مو براءة. ايوه يعني هلأ بلش صدقك؟ لازم تصدقيني يا ست مطيعة، والأيام اللي جاية بتثبت لك قديش أنا خايفة عليكم، قديش كلامي صادق. طيب وشو جاي تفهمينا يا ست عزمية؟ يا ست شهيرة خانم، الكومندان عرف انه رجال الحارة بدهم يشتروا سلاح مرة تانية، بقى خبري رجال الحارة انه يغيروا الطريق ويروحوا من طريق تاني، ما يروحوا من الطريق الأولاني مثل ما انمسكوا هديك المرة. وانت شو عرفك؟ مين قال لك؟ عرفت وما في داعي اقول لك منين. من ابنك مظهر مو هيك؟ يعني فيك تقولي هيك شيء، من الناس اللي حواليه. أنا خفت عليكم وقلت لأجي أخبركم، بس دخيلك لا تخلي أهل الحارة يحكوا شيء، لأنه بتعرفي الحيطان لهم أذان. طيب رح نشوف إذا كان كلامك صحيح. يلا بالإذن، إن شاء الله عليك العافية أنت والست مطيعة، خاطركم. الله يعافيكي. الله معك. شو هاد يلي سمعناه يا شهيرة خانم؟ بدك تبعتي خبر للرجال ياخذوا احتياطهم ولا لا؟ أكيد رح خبرهم. يا رب. انتبه صياح، لا تتحرك حركة قبل ما تتأكد من طريقك، وراقب اللي وراك، وقل له لأبو عزو دير بالك من كل اللي حواليك. أمرك يا خانم. يلا اتكل على الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا رب يا رب استرها معهم يا رب. صياح اسمعني منيح، هلأ بتطلع من الحارة وبتخلي كل الناس تشوفك، بتقعد لك شي ساعتين زمان وبترجع معك طنبر ومحمل عليه بضاعة الدكانة. مشي. يرضى عليك، بدي اياك تنتبه وانت رايح، إذا كان حدا لاحقك أو عم بيراقبك، بس بدون ما يحس عليك، فهمت؟ أنا بأمرك مختار. مسيك سياح، هدول المصاري حق سلاح، خبيهم بالبيت، لأني ما عاد لا أشوفك ولا تشوفني. حاضر. تيسر. السلام عليكم. عليكم السلام. الله يحميك إن شاء الله. عطرك يا شام حبي عطر قدني عالي المقام، فينك ما رح تنحني. عطرك يا شام حبي عطر قدني.